قائد عسكري وسياسي يمني كان اسمه كفيلا ليدب الرعب في جميع ممالك أوروبا. كسر شوكة الممالك الإسبانية والفرنسية وممالك ليون وقشتالة ونافارة وقليقية وبرشلونة، وأدانت له بالطاعة. بات اسمه مصدر قلق ورعب لتلك الممالك وسائر أوروبا. حتى البابا في روما كان يعقد الصلوات من أجل صب اللعنات عليه. قاد 57 غزوة، وكان النصر في ركابه أينما تولى. عرف عنه الشجاعة والمهابة والعطاء، مقبل ومحب للعلم والعلماء، يجزي العلماء والأدباء على إبداعاتهم، كريما معطاء له مائدة عامرة لكل من دخل داره، يحب الوفاء والهيبة، يكره الشخص المتبسط في حضرته ولا يوفيه حقه. كان يرفض كل من يعمل في النجوم والفلسفة والاستهتار بالعقيدة. اتصف أيضا بحسن المسامرة والمنادمة. حمى الإسلام والمسلمين لعقدين ونصف من الزمان. إنه أبو عامر محمد بن أبي حفص عبد الله بن محمد بن عبد الله بن عامر بن أبي عامر محمد بن الوليد بن يزيد بن عبد الملك المعافري تعز الحجرية. ولد عام 327 هجرية 938 ميلادي، الجزيرة الخضراء الأندلس. بلغت الحضارة الأندلسية أسمى مراتب الأبهة والعظمة في عصره. جعل مدينة قرطبة قبلة للعالم وعاصمة الدنيا، وقد تم إطلاق اسم ربيع قرطبة على عصر الحاجب المنصور. يعد الحاجب المنصور من مشاهير القادة والفرسان عبر مراحل التاريخ الإسلامي، فهو قائد يتشابه مع أولئك القادة الذين أبرزهم الحروب الصليبية في المشرق الإسلامي، أمثال صلاح الدين الأيوبي والمظفر قطز والظاهر بيبرس، وسواهم ممن سجلوا أسماءهم في سجل الخالدين. من مشاهير المسلمين الذين يتلألؤون كالنجوم تهدى للمسلمين، تضيء أسماءهم كلما أظلمت الدنيا وعظمت الخطوب. بل أن القائد الحاجب المنصور يتميز عن غيره من قادة الإسلام الذين ظهروا على مسرح الأحداث في حقب تاريخية مختلفة. فالحاجب المنصور يبقى نسيجا وحده، ينفرد بخصائصه وصفاته عن بقية القادة والفرسان، لذا فهو لا يشبه أحد من القادة غير قادة الرعيل الأوائل من القرن الأول الهجري السابع الميلادي. وقد تحدث التاريخ عن الحاجب المنصور فذكره بأوصاف قلما نجده في غيره من القادة. فقد وصفه التاريخ أنه آية من آيات فاطرة الدهاء والسياسة، وآية في النصر على الأعداء، وواحد من أبرز الشجعان الدهاة الذين لم تكسر له راية ولا فل له جيش ولا أصيب له بعث من بعوث الجيوش ولا هلكت عليه سرية. فكان القائد الشجاع الذي لا يكسر رمحه مقاتل ولم يلو سيفه محارب، بل كان القائد والفارس الذي تفوق على جميع الملوك والقادة والفرسان في الجاهلية والإسلام، كونه لم يذق طعم الهزيمة على الإطلاق. وقد حكم الحاجب المنصور بلاد الأندلس قرابة ربع قرن، وهي المدة الممتدة بين السنة التي انفرد بها بوظيفة الحجابة عام 367 هجري 978 ميلاد، وسنة وفاته 392 هجري 1002 ميلادي، وهذه المدة تقدر ب25 عاما تقريبا. وقد بلغت الدولة الإسلامية في بلاد الأندلس في عهده ذروة التفوق السياسي والحربي، فأخضع أغلب بلاد الأندلس إلى سلطته حتى بلغ أقصى الشمال الإسباني، وهي أرض لم تطأها قبله قدم فاتح مسلم. كما أخضع شمال إفريقيا فدانت له بالطاعة، وحقق أكبر استقرار سياسي في غرب الديار الإسلامية، في حين كان المشرق الإسلامي يترنح تحت وطأة الصراعات. وفي هذه المدة شيد الحاجب المنصور دولة مترامية الأطراف، من واحات المغرب جنوبا إلى جبال البرينية على حدود فرنسا شمالا، ومن جزائر البحر المتوسط شرقا إلى شاطئ المحيط الأطلنطي غربا.